السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناة. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحضر معكم واحد الوصفة رائعة وبنينه واقتصادية في نفس الوقت. غنحضر معكم واحد الطويجين من اروع ما يكون، صراحة كيستحق تجربه، كيجي رائع. اذا ندوزو ان شاء الله نشوفوا الطريقة والمقادير ديالو. صافي البنات، هنايا عندي اول حاجة غادي نبدا بها هي الدنجال. غادي نقطعو شرائح. نتوما عندي انا هنايا 3 ديال الدنجالات، نتوما داكشي اللي عندكم ديروه، ماشي من الضرورة انه يكونوا 3 ديال الدنجالات. صافي هنايا غادي نبقى نقطعو شرائح. انا راه قطعتهم شرائح غلاط شي شوية، نتوما رققوهم باش فاش تبقاو طيبوهم في المقله يطيبوا دغيا. البنات هنايا غير تبعوا الطريقة، راه كلشي باين في الفيديو. الا كتلاحظوا البنات هاد الدنجاله الاخرى قطعتها الشرائح ديالها. صافي هنايا غناخذ ديك المقله الثقيلة ديال المسمن، المقله اللي عندكم نتوما ديروها، كندهنها بشوية ديال الزيت. انا كنفضل هاد الطريقة صراحة صحية، ما بغيتش نقليهم في الزيت، نتوما الا بغيتو تقليوهم قليوهم. صافي غناخذ دوك الشرائح ديالي غادي نحطهم هنايا فوق هاد المقله وبقى نقلبهم حتى يدبالوا ليا. صافي البنات كنبقى نقلب فيهم. صافي هنايا بالنسبة لاصوص عندي هنايا طماطم حكيتها، عندي شوية ديال الثومه محكوكه، عندي الربيع، قزبر ومعدنوس. هنايا التوابل اللي غادي نحتاجو، عندي هنايا بابريكا وتحميره. عندي شوية سكينجبير، شوية د البزار، والكمون. غنحرك هاد العناصر مزيان. هنايا غادي نضيف شوية ديال الزيت، ما تكثروش الزيت حيت راه طيبنا الدنجال في الزيت. هنايا بالنسبة للحشوه اللي غادي نعمر بها داك الدنجال، عندي هنايا بطاطا مسلوقة، عندي شوية ديال الكفتة اختيارية، بغيتو ديروها ديروها، ما عندكمش ما ديروهاش. عندي هنا شوية ديال الربيع، الثومه، وعندي غنضيف شوية ديال التوابل. التوابل داكشي اللي درت في لاصوص غادي نديرو في هاد الحشوه هادي. صافي غادي نجمع هاد الخليط هذا بيدي. صافي البنات، هنا هذيك الحشوه راني درتها كويرات. هنا بقى ناخذ شريحة ديال الدنجال وبقى نرولي فيها ديك الكويره ديال ديك البطاطا والكفته اللي صايبت معكم ديك الحشوه. صافي البنات، تبعوا غير الطريقة راه كلشي واضح، صراحة كيجي رائع، غير جربوه. هذا هو الطويجين ديالنا البنات، كنتمنى تجربوه، صراحة كيجي معلك، كيجي من ألذ ما يكون، غير جربوه، وخصوصا الا جربتوه بالسرديل. كما كتعرفوا الدنجال كيتواتى مع السرديل، غادي يجي رائع الصراحة، غير جربوه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ما تنساونيش اشتركوا عندي في القناة وفعلوا الجرس وديروا لي شي لايك للتشجيع، ونخليكم وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر.